مرة في اللون مسارة تيسين بتوفيق حبيبتي. الزل في اللون، الزل في اللون مرة بأربعة غمران دوليث. السلام، السلام عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بيا لكم تاني، مرحبا بالجميع. السلامة، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم، مرحبا بالجميع. ان شاء الله كاع راكم لاباس بخير، ان شاء الله كاع راكم لاباس بخير. مرحبا بالجميع. واش راكم؟ لاباس عليكم؟ مساء الخير، سلام. Hello everyone, welcome to the live chat. نتمنى كاع راكم لاباس عليكم بخير، الصحة والهنا. live جديد، مع السلامة. زول زول زول، مرحبا بك، مرحبا بكم كاع. السلامة، واش راكم؟ دخلتو على خمسة على ضربة. أشرف السلام، ألف موفق أختي، معك قناة الطبخ المتميز أشرف إسلامي. OK، la cuisine de نادية. السلام أختي، مرحبا بك، السلامة. استنى نعطي لك المفتاح. هاي شميسة دوكا. أم سارة علاش ولا راهي هنا؟ السلام عليكم. دروس وعبر، أهلين بك أختي، أهلين، أهلين وسهلين، أهلين بالجميع. الزول مرة في اللوان وكان ندافعو مثلا تفنتا سوري كتكركا. كاين أشرف، زيدوا لي تعليق واحد آخر باش نشوفه. OK، good luck. دروس وعبر، thank you so much، thank you. نادية، واش هو الموضوع؟ الموضوع اليوم ما هو الموضوع؟ ولا حبيتي اني موضوع من عندك اعطينا موضوع. واش اللي يقلقك في الدنيا؟ واش يقلق الناس يامات هادو؟ الناس راهم يخموا على حاجة وحدة، واش هي؟ هي الدنيا، الدنيا ما دارت فينا. السلام راكم كاع بزاف فيكم راكم هنا، مرحبا بكم كاع. راحة البال، OK، راحة البال، البال اللي اسمه important. صح، دروس وعبر نادية like، عجبتها الفكرة تاعك. راحة البال، راحة البال، كيف تحصلي على راحة البال نادية؟ مرحبا بك. multiple sclero sclerosis كونكورد، اهلا مرحبا وغالب منورين مينا، مرحبا بك. نسيت اسمك، اسمه الاسم تاعك تاع الصح نسيته. مرحبا بك. Multiplayer هذه. Alright، نحيلو دوكا، نحيلو نحيلو نحيلو، نسيت ما نحيتش. فكرني مؤمن، يا مؤمن يا حجة. صحيت صحيت حج، رحت الحجة وليت، يعطيك الصحة. زرت القناة تاعك البارح، هايلة المواضيع اللي تعجبني، وانا اسمه اسمه نشوف les vidéos تاع هادوك المواضيع هادوك كاع، حاجة اللي تهمني. اللي ما عندوش واسمو سونيا مرحبا بك. اللي ما عندوش multiplayer هذا، فكرني اسمك يا ربي، مؤمن، يا مؤمن. اللي ما عندوش مؤمن يدخل عنده، القناة تاعو مليحة، يهدر على الصحة و كاع واسمو مشاكل الأعضاء، حاجة كاع تاع ال body، جسم الإنسان. سونيا العسلامة، السلام عليكم. ما تزوي لا لا اختي نادية. كيف اختي مينا؟ اني لاباس اختي. من احب البلاد على قلب الجزائر. نادية واسمو انا هاد العام رحت ثلاث خطرات، ماشي ثلاث خطرات، زوج خطرات. رحت في ديسمبر، رحت في mai. Normalement نولي في الصيف هذا، heureusement ما عندنا زهر، ما جبناش التيكيات خلاص، بالك حتى الخريف هكذاك اكتوبر بالك. مزيان ما حبطناش مع السخانة هذيك والحريق، يعني ما بلاد ما تعجبش. هنا تاني الحالة ما تعجبش، هاي غير شتا شتا شتا، ما كاش الصيف هنا. هذه هي رانا قاعدين. من أحب بلد. okay، منورة أستاذة نادية. يا وسمك أستاذة cuisine نادية، هاك وليتي أستاذة، ما على باليش ولا أستاذة تاع الصح. أنور علي officiel، السلام عليكم friend، hello welcome أنور. سنة نعطيك المفتاح. تحية لإخوتنا بالجزائر من سونيا. سونيا normal ما عطيت لك المفتاح. Okay، سنة نعطيلو three like. انوار three like، صحيت، يعطيك الصحة على like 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 الجميل. منورين بوجودك أخي. شكرا جزيلا من سونيا. ادخلوا لبعضكم، اللي ما عندوش انور يدخل عنده، اللي ما عندوش سونيا يدخل عندها، اللي ما عندوش نادية يدخل عندها، اللي ما عندوش منور يدخل عنده. How are you sister? I am fine، الحمد لله، الحمد لله. اسمي سكت. البارح تفكرت الكلمات هذوك تاعكم نتوما. اچا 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 brother، what's good. اسمي سكنت كيف يهضروا باكستان؟ الله حافظ، voilà تفكرتها. واسمو باكستانيين يقولوها هنا. تم سونيا ادخل عندك multi منور اوف عالي. good good good، قلتها سوا سوا ياك. تم نادية من منور دخل عندك، خلي لها التعليق وهي تدخل عندك من بعد. أباكو أرادو أتا، دي أردنية ما نعرفهاش. خو ما نعرفش الأردنية. هاي شو الحموية بدات تسخن الحالة. الصباح كان قعدتنا في ان شاء الله من بعد باش نروحو تعليقات ان شاء الله او من بعد ندخل. okay سونيا، هلا انوار، انوار سلام. نادية يا اختي قناتي ما حبتش تطلع، ساعات حبيتي تقولي. انور علي سونيا how are you؟ ولا راكي قريب تدفعيها، هكذا يديروا هاك. نادية قريب تدفعي القناة تاعك. شحال عندك الساعة نادية؟ شحال الساعة يا نادو؟ نادية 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 مازال واسمه ما كملتيش السوايع تاعك سونيا. thanks انوار. نشوف نادية. كيف انت خلصتي سوايع؟ نعم 79. كانال دو فالي، hello hello brother، welcome to live chat، thank you for coming، thank you، like and subscribe to my channel كما يقول الآخرين. thank you thank you، you welcome. كانال كملت مهم. كملت الساعات ولكن ما حبتش تطلع. واش اللي ما حبيتيش تطلع؟ صافي قناة تاعك متفاعلة خلاص. انور لي sister، what you job؟ Monsieur راك تحوس على ال job تاعي؟ ما عنديش job، راني نطيب وناكل. انور I subscribe your channel، my best sister، thank you. who's your sister؟ اشرف vlog، خالتي مينا، مرحبا بك خالي، مرحبا بك، مرحبا بك اشرف، مرحبا بكم كاع. okay sister، خلاص فهمت. انا ما قلت لكش ليك علي، انا just راني برك نقصر، مانيش اللي ما عندوش canal يدخل عنده. انور الي official، hello. هاي قالك hello. your age؟ يا مسيو ناربي هذا باقي لا هاي خلط فيها. اشرف ضحك امي ضحك، شوف شوف واش يكتب. تحياتي لك خالتي مينا. صحيت اشرف، العسلامة، مرحبا بك. سلام كانال friend من انوار كانال، thank you for the heart and face. ملك cuisine berbère، زول مرحبا يسلم، زول زول زول. سونيا I am teaching، وصفة سونيا I am teaching، you are teacher لا أستاذة صافي، ماشي واسمو ماشي نادية اللي راهي أستاذة. please subscribe to my channel. ملك hello كانال. أنور سونيا I am also teacher. Good, good, good for you. شهاب غربي، مرحبا بك. الزل على الجميع وجم جم جم جم. مرحبا بك شهاب. السلامة السلامة. الزول، مرحبا يسك، نسوف يسك. أشرف vlog، شهاب تم عندك أو شهاب دخل عندك أشرف. يمية نبيلة في السعودية، تحياتي أختي يمنى القبائلية، تبارك الله عليك. مرحبا بك نبيلة، عسلامة. أزول فلام مازيغنا دي ايسلاند، العسلامة، سلام الزول، مرحبا يسك. أنور لي sister, what is your city name? You still asking the same question, Anwar. My name, my age, my job. Doesn't matter. Those question. You don't need to know who I am. Chat with your friend there. Chat with the friend. Ask them. Ask the mans, not lady. ياك؟ Stay nice. Is your city name? نعربي هاو يسقسي على العمر تاعي، وين نسكن، واش ناكل، واش نخدم. هذا هاو يحب يحب يدير لي CV. وقيلا عنده كاش خدمة مو يعطيها لي. نبيلة، تحياتي للجميع، اسم اسم بلد وبلد. صحيح، تعطيك الصحة، يعطيكم الصحة. أشرف، خالتي نبيلة تحياتي. أنور، my city name Peshawar, I know that. English teacher, wow, that's good. My age 54 year old. ومن my country Pakistan. Good, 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 good. Are you planning applying for job? Are you looking for job? أهلا أختي نبيلة من سونيا. أشرف، تحياتي أخويا أشرف، تبارك الله عليك. دوك يدور عليك نبيلة، شحال في عمرك؟ السلامة السلامة، مرحبا بكم كاع. Yes, I am government job. راك تقولي English teacher, but you making mistakes in writing in English. شهاب غربي، أشرف ما نحتاجش اشتراكات، اسحبها. okay، ما حبيتش يدخلوا عندك. وقيلا انت تعمر خلاص ال compte تاعك، عندك بزاف. La cuisine de نادية، اختي نبيلة، المعيشة في انجلترا مليحة؟ مليحة، نقولوا مليحة، مليحة اللي يعرف يعيش، اللي يعرف لها. It's hard life, hard job. شكرا اختي نبيلة. اشرف، علاه شهاب؟ نبيلة، تحياتي اختي وسونيا، تبارك الله عليك. انور، I am teaching English, math, science, Urdu, history. Wow, that's good, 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 good. شهاب غربي تحي نحي مفتاح يلبس يلبس نحور. okay صحيت وين شهاب جست. okay مثلا شهاب كسرات الساروت. وسونيا مش هتزوريني يا نبيلة؟ قالت لك سونيا ولا ما راكيش رايحة تزوريني. نادية الحمد لله ربي يجيب الخير. أنور نادية my video. okay هما يقول لكم شوفوا لي الفيديو تاعي، انا شفت له الفيديو تاعك شفتو البارح. منورين جميعا من اشرف. انور الرياضي اردو نس تاريخ، نس تاريخ. يعني انت تقريهم كاع. لا شهاب كمني على راسي يلبس يلبس، كمني على راسي يلبس يلبس. okay فهمت هذايا. شكرا اختي من انور. سونيا انور يدرس جميع المواد الانجليزية والعلوم والتاريخ، كلش كلش بصحته. هما يقرينا يفهمنا شوية، دارنا شوية اخطاء هادو هم قاع يكتبوا يديروا اخطاء، صح لهم. نادية سؤال واحد، كي تزوج مع واحد من فم والله باش تطلع؟ سؤال واحد باش تطلع، ما فهمت هادي. واحد من فما من فما وعد باش تطلع. سونيا أي أختو أي أختي. نبيلة سونيا مردودة إن شاء الله. خلي لي تعليق. أم سارة تسنيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بك سارة. أنور عليكم السلام. سونيا أنا تركت لك تعليق كثيرة يا نبيلة أنتي تنساي. بالك رحتي الفيديوهات الأخيرة. وتاني مرات مرات كي تقراي التعليقات في يوتيوب ستوديو وترجعي تما ما تقدريش تما تدخلي عند كاش واحد، لازم تروحي ومن بعد تنساي تخلطولك كاع. سونيا انا تركت لك تعليق كثيرة يا نبيلة انتي تنساي. انور okay. نادية يعني من انجلترا. نادية تفاعلت القناة تاعك، قلتي لي ما حبوش يطلعوا، ما فهمتينيش واش ما حبوش يطلعوا. ام سارة حفل موفق ان شاء الله. سنة نعطي لك مفتاح سارة. شهاب غربي نقرا نقرا راني نقرا التعليق تاع شهاب. thank you sister انوار. شهاب حفلة موفقة. ام سارة شكرا حبيبتي. سنة نعطي لك مفتاح سارة. سارة قلت لك ديري liste انت ما درتيهاش. والبارح سيد حتى درت liste عندي ودرت لك 10 البارح، اليوم درت لك 10. صح لو كان ديري واسمو ديري liste تجيني سهلة. في الليل واسمو نخليه يمشي وخلاص. لا لا لا، ديري لها نزيد لك اليوم ولا غدوه. سونيا، هل أنور يتحدث العربية؟ أنور والله ما على بالي. أنا ماشي شايفة تعليقات عند مرة تانية من عند شكون؟ ثانية. أنا ماشي شايفة تعليقات عندي. قالت لك نبيلة تفاعلت، ولكن المشتركين ما راهمش يطلعوا، كيفاش ندير؟ انا عندي 3 شهور ما حبوش يطلعوا، يطلعوا غير واحد زوج ومن بعد يحبطوا، يطلعوا يحبطوا. حتى وحده عطات لي شوية، هادوك باينين راهم قاعدين، بصح تاع واسمو تاع هادو تاع الصح يطلع ويحبط، ومازالهم عندي بزاف قاعدة في بلاصة وحده. l'essentiel سوايع لو كان يطلعوا، هذا ما كان مشاركين، surtout ولا عندك مشاركين هادوك ما تجي تاع الصح واش ديري، غير يعمروا برك العين. كيفاه ال liste حبيبتي؟ ما تعرفيش ديري ال liste. OK ارجو. حلوة صورة المطبخ يمنى، جوعتيني. حلوة صورة البطيخ. البطيخ هذاك. يعطيك الصحة. انتي عندكم جروب منا، واش الجروب هذا؟ انتي عندكم job منا، job بيتي تقولي عندنا الخدمة منا. تحية المشتركين الحقيقيين. ياك تهضري مع واسمها المرأة الناجحة أم سارة، تهضري معاها في واتساب، قولي لها تفهم لك كيف ديري ال liste. اييه ايه، قولي لها ديري، توري لك كيفاه ديري اشتراك، بصح لازم تكتبي اسم زعما، ديري فرقي واسمو، حطي فيديوهات وحدهم، حطي اللايفات وحدهم، وحطي ال short vidéo وحدهم، باش تجي سهلة اللي يشوف لك غير يروح برك تما وخلاص. نبيلة تحياتي للجميع. اسم اسم هاي المرأة الناجحة دارتها من البارح وانا غير هي، مازال 10 نكمل لها 126 فيديو بصحتها. نور القرآن الكريم مرحبا بك، العسلامة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنة نعطي لك مفتاح. على جال كي ديري liste يجي سهل، ماشي كل اللي يحب يروح يدير لك تما ويخليه يمشي. هكذا يديروا الناس. مصارى انا حبيبتي، انا حبيبتي، ترحب بك الجنة، يعطيك مرحبا بك. نور القرآن، السلامة الزولة، مرحبا يسم، يعطيكم الصحة كاع الزيارة تاعكم. مع العشية هذه السخانة عندنا، ها وصلت وقيلة 20. أما مصارى شهدت شهدت لك أنا تاني حبيبتي. عندك شردة رائعة، jardin رائعة. هكذا شوية شوية برك نديرو شوية شوية قيس ما ناكلو. يعطيكم صحة، صحيت. كيف حالكم جميعا؟ نور القرآن يتسقسي عليكم. واش حال، واش حوالكم؟ اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. منوعات عراقي في ألمانيا، عالية أوفياء. السلام عليكم، مرحبا بك منوعات عراقي. تبارك الله عليك جميعا. نبيلة، منوعات عراقي، ال live موفق. شكرا أخي، شكرا، مرحبا بك. أم سارة، الحمد لله، وانتي؟ قالت لكم سارة. منوعات عراقي في ألمانيا، أجمل وصفة، تحياتي، يعطيك صحة أخي العراقي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. من نور القرآن نعطي لك المفتاح. نبيلة عليه أفضل الصلاة والسلام. منوعات عراقي. انت حساب منوعات عراقي. قناة حفلات. OK، مرحبا بك، نفتح عندك. مرحبا بك، مرحبا بك. سونيا قالت لك اهلين اخي منوعات عراقي. وام ساره دخلت عندك منوعات عراقي. نور القرآن الكريم بعثت لي وردة، يعطيكم الصحة. 813. شكرا اختي تو تو. السلام، مرحبا بكم كاع. قبايلية انت وين عايشة؟ راني في لندن اختي ام سارة، راني في لندن. يومية نبيلة، هلا وغلا بالجميع. نبيلة راهي ترحب بكم. الله يبارك، شكرا، يعطيك الصحة سارة. نبيلة تفتحي اليوم؟ شكون اللي تفتح اليوم؟ سونيا ما ديريش لايفات. ام سارة قالت لي عجبتني ال jardin تاعك، الشتان تاعك، شنان تاعك، ال jardin تاعك. شوية شوية واسمو ندير شوية طوماطيش، راهي دوكا طابت، بدات نحيو الطوماطيش دوك واللوبيا وفيرس يفيرس اسمه كيفاه نسيتو كاع واسمو كيف يقولوا المغربية يفيرس، نسيتو. ما شاء الله نبيلة. ان شاء الله اختي يمنى القبالية غادي نفتح ال live. OK، بالتوفيق. نبيلة شت فيديو تاعك وين وريتي وجهك كنتي تهدري، الفيديو هذاك الاول. عندك بزاف ملي درتي، ما على باليش ولا العام اللي فات هكذا. شتو وين بنتي بان وتشك فيه. نور القرآن، أين هي ال jardin؟ قالت لك من أين أنت القبيلية؟ أنا من ولاية تيزي وزو، وراني هنا في لندن. أنا نسكن في لندن. ال jardin هذا راهو هنا في لندن. نغرسو شوية شوية كل حاجة. صار عندها عرض على 6، 6 دوكا راهي الساعة وشنو، 4 5 6 normalement هكذا، غير نكمل برك ان شاء الله ندخل. دخلوا العرض تاع سارة. كي يجيك مليح ولا لا؟ يومية نبيلة، كي يجيك مليح ولا لا؟ وشنو لا واسمو كي جاك؟ خير الناس القبيلية من نور القرآن. أم سارة مليح قبيلية. سارة عندها عبرة 6. عندكم كيفنا؟ شتي كيف كتبتي واسمو الكلمة هذيك الوسطانية؟ الوقت كيف كيف مع الجزائر، 6 6. راهي دوكا هي قريب 5، غير 25 كيما الجزائر، ما تزاد حتى اكتوبر باش تبدل. اما بحال بحال même المغرب، كي كي بحال كيف كيف بكري. انور very nice، thank you، thank you انور. قلت لك كي جيتك، مش شفتي مليح ولا لا؟ ها شابة شابة ما شاء الله، ما شاء الله شابة. روحوا تشوفوا اللي حب يشوف نبيلة يروحوا الفيديو تاعها القدام يشوفوا وجهها. انا كاين حتى انايا كاين وتشي في الميديا، بصح مانيش حابه نقول لكم وين تروحوا تشوفوا. نهار يكتب المكتوب، واسمو تشوفوني. اللي حب يدير investigation يروح واسمو يلقاني. عندي كاين وتشي في في الميديا، كاين واحد في العام اللي فات، وكاين واحد واقيلا 2000، وقيلا ماشي لا، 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 2000، 2000، 5 6 7، وقيلا 2010، وقيلا 2010 في اليوتيوب، وقيلا 2010 نا 11 كهكذاك في اليوتيوب. عندي واحد في ما نقولش وين تروحوا كاع عند تاع العام اللي فات. نحشب برك نوري روحي ضروس. هذا كاين الاخرين اللي صامتين، ما توريش وجهك. خير خير الناس القبالية. هيا مليح يا مخبيين خير. اختي من القبيلية، انا حب نشوفك. هاي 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 هاي. نبدا نتخبى من دوك. كاين وين بانت، كاين بصح ما حبيتش، غير اللي شافها هكذا ما على باليش. كي تصار لي هكذا نبان ما على باليش، كنت نحيهم ومن بعد ما normal. شنو وجه كيما وجه تاع الناس كاع، ما كاش زيادة ما كاش نقص، بحال بحال. العراقي وقيل راح خرج. أجمل بصمة، جعطاني بصمة وراح. صحي تعطيه الصحة الزيارة تاعو، معليش كيما عندكم كاع العشاء ينسى. أنا اليوم درت شوية رز بالدجاج. راح الصح الصح. مرحبا بالجميع. شكون اللي دخل عندنا؟ انا هذاك درتو اول فيديو بس منشان تتعرف علي الناس بس. okay، حتى انا حابة نشوفك مثل نبيلة. نبعث لكم التصاور تاعي تخلعوا من بعد تهربوا. انا واسمو تفكرت هذاك اللي ما على باليش شكون قال، ما هدهد واقيلا ولا واحد قال له العزيزة ما حبت توري روحها عجل عندها غير مترة في الطول تاعها. قلت له كيما انا المترة ما كاش قاس النص هذاك ما كاش. أنا شوية ونروح، نروح نودي أولادي أروحوا يقول يقراو في الجامع القرآن. okay معليش عندك الشغل روحي. نبيلة تضحك، سارة تضحك، واسمها تضحك. عندنا كاع مترا ولا بزاف، نزيدو شوية شوية برك على المترا هذيك ولا لا؟ ما كاش واش تشوفي. كيف عزيزة نهار خطبها هذاك من البعيد déjà حبها. الصوت عزيزة هاي اللي يعجبني. عندي صاحبتي هنا مغربية، والله صوتها كيف كيف، تهدر كيما هي. يهدروا يقولوا تسعود. كي نهدر معاها دايما لازم تعاود ليه، نقولها ما تقوليش الحروف هادوك بالطريقة تاعكم ما نفهمهاش. تسعود بحال بحال، هادي بحال بحال، خلاص تعلمتها. بصح الاخرين لا لا، كي تقول لي ساعة ما نفهم لهاش، كي تقول لي شحال الساعة. هيا والله الصح انا عندي متر وثلاثة وستين، متر وثلاثة وستين. ايه لا باس، ça va quand même، ça va. كي توصل كي تكون 150 زعما شوية هكذا صافي هاكي قصيرة، بصح 63 ça va. زيدي شوية واسمو صباط هذيك هي. معليش عندنا رجال طوال. صافي moi كي ما نلحقوش حاجة نجبدوها ونزقيو لهم يجبدوها. انا نديرها لو كيكون في الدار نقول له روح تبدلي هذيك، ها بالعاني باش ندخلو الكوزينة يعاونني. اما نقدر نحكم الكرسي ونجبدها من موسمو بلاكار الفوق، لا لا قول له ياك ياك تقول لي راكي قصيرة، ما لا روح خدم على القصيرات دوك. قصيرة بصح مسرارة. على بيها خيطتني. قصيرات فحلات. يقولوا قصيرات زعما شاطرة تخفف في واسمو في الشغل. أنا ماشي خفيفة يعني، ما تقولش عليا أنا ثقيلة في واسمو في الخدمة. كي نحب ندير حاجة نديرها بالخافيتو، بصح كيما حاجة هذيك ما تجيش في راسي نديرها بواسمو، وليت ثقيلة بال بزاف. نبيل اختي يمنى قبيلي انا عندي متر وثلاثة وسبعين، الله يبارك. انتيا صافي انتي راجلك يهمنا متر وتسعين ولا 80 ولا بحال بحال. تم عندك ام ساره، هاي دخلت عندك ساره، انو نور القران الكريم. انا طويل ماشي قصير. ايه ولا انتيا طويلة صافي هو تاني يكون طويل. لا لا انا طويلة انا قصيرة نيشان. هو طويل وانا قصيرة، انا مسراره هو ماشي مسرار. رجعتها له. رجل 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 ما تقوليش عليهم مسرارين، نسى اللي تقولي عليهم مسرارات. شكرا مردودة حبيبتي نور. مرحبا بك مطبخ أم أيمن. تبارك الله عليك أختي، حفل موفق. تحية للجميع. اسم أختي يمنى قبيلية، زوجي أطول مني. السور يكون أطول منك. انت déjà ما تقبليش تزوجي بواحد قصير، puisque كي طويلة صافي ما تمشيش تزوجي مع واحد قصير، ما تقدريش، ما تجيش. استنى نعطي لكم مفتاح واسمها مطبخ أم أيمن. مرحبا بك. مطبخ أم أيمن. الله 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 هاي الله يا رسول ندمك غير يفرحون. أم سارة مطبخ أم أيمن. اللي ما عندوش الآخر يدخل عنده. راهم هنا 5 ناس، راني نشوف واقيلا 5 برك. اللي ما عندوش الآخر يدخل عنده. هيا واش تزيدوا تقولوا؟ كاش جديد عندكم؟ كاش جديد عند يويو؟ قال لك كل دايم يجيب لنا جديد. فياس إخوكم من العراق. السلامة بالإخوة من العراق، مرحبا بكم. يعني باش واسمو فكرني هذا أخونا من العراق. أنا من خلال استوديو يوتيوب تاعي كي نشوف شكون اللي يدخل عندي، يدخلوا عندي، عندي الناس بزاف من العراق يدخلوا عندي يشوفوا لي، يعطيهم الصحة. شكرا على الزيارة تاعكم. وأخونا هذا من العراق، هذا قناة ولا حساب؟ okay هذا صغير عنده game. مرحبا بك، مرحبا بك. وقيل واسمك يوسف وقيلة، ها؟ انا نعطي لك مفتاح. يو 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 يو، هاي مفتاح عندك، مرحبا بك. قناة تاعو صغيرة، اللي ما عندوش هذا قولي اسمك ولا يوسف ولا واسمه يوس يو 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 يو. دخلوا عنده ولا راك تقدر تدخل عندهم. عطيت لك مفتاح، مرحبا بك، مع السلامة. زول مرحبا يوسف. سمير مرحبا بك. Guten guten Abend، والله ما فهمتها بندكي. like 13، صحيت، تعطيك الصحة سمير، مرحبا بك. الزول مرحبا يسك، السلامة. دخلوا عنده، دخلوا عند سمير. اللي ما عندوش سمير من برلين يدخل عنده. ادخل هادو اللي كاينين هنا يا سمير، تقدر تدخل عندهم. Hello كابيل 100%. Hello hello، مرحبا يوسف، مرحبا بك خويا من برلين، وليد بلادنا من برلين. السلامة. مطبخ أم أيمن، أم سارة تم عندك اشتراك، خلي لها التعليق. وقيلا خرجت قالت لك نروح ندي ولادي. مطبخ أم أيمن. واسميلون لوكر، وشنو ما فهمتهاش هادي. Watermelon. عم بالك راني نقسم في watermelon. هذيك الفوطو اللي لقيتها قدامي درت لها الفوطو وخلاص باش نكمل ال live مع بها. عجبك الدلاع؟ ويا الدلاع، يا الدلاع، عم بالك راني نبيع في الدلاع، c'est pour ça جيت يا. ام ايمن okay. خلي لها التعليق، تلقاها عندها ترجع لك. لاباس عليك سمير؟ كيف ال weather تما في برلين؟ مازالها الشتاء عندكم؟ حنا العشية هادي لا ça va، هاي طلع كاين شميسة شوية. نهار الأربعاء والخميس والجمعة يكون الحال مليح، توصل 20، 25، 27 degrés. هما نخرجو شوية شوية نصيفو. Wassermelone، حنا نقولوا watermelon، نتوما تقولوا Wassermelone. هذه هي هكذا تقولوا له Wassermelone. كريمة مرحبا بك، السلامة كريمة. شكرا جزيلا أختي نبيلة، الله ينورك حبيبتي. أم أيمن تصيف وقيلة بنواظر ولا وشنو؟ صحيت على القلوبة. طوني العسلامة، زول فلاك، زول مرحبا يسخ. السلام عليكم جميعا. يقول لكم طوني هاي يسد مازيغنا، مرحبا يسخ. تسيلي طوني اهلا من كريمة. واش راك؟ راك تصيف ولا ما كاش الصيف؟ راكو كاع مخبيين في الدار. طوني قال لك كريمة منورة. مرحبا أم أيمن من كريمة. ça va طوني؟ لاباس عليك؟ ça va تيليط؟ أهلا نبيلة من كريمة. واش راك توني؟ قالت لك كريمة. الحمد لله كريمة، وانتي؟ قالك طوني. يعني نسمعوهم يديرو c'est pour ça busy بلاصة هادي اليوم، راهم يديرو كاش حاجة اللي هيك الدراري هذاك كاش tournament. نبيلة تحياتي أختي كريمة، تبارك الله عليك، تبارك الله تبارك الله. اي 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 very quiet. جوزت الساعة. عييتو. هنا يقولوا 6. شكون دخلت انا؟ لا خرجوني بالتعليقات. أين أنتم؟ حمدة اللام. تحياتي أختك نبيلة، الله يبارك، من مطبخ أم أيمن. تحية للجميع اسم اسم. حفل موفق، يعطيك الصحة، يعطيكم الصحة، شكرا. نسوفيس أوتما عزيزا، نسوفيس مرحبا يسك، يعطيك الصحة وميدك الشمر. الحمد لله وتما سوال في اللام. عطوني صعيبة كتشيني القناة الكونتاكي اليوتيوب صعيبة أنا. كثمورتي ثلاث. أم أيمن hello، like like like، يعطيك الصحة. طوني كثمورتي ثلاث الغربة. هيا حبسوا التعليقات. أكون جايه مالا، أكون جات واحد سوم القهوة تروى 3 دقايق. أكون جايه مالا. You happy? Do you want me to stop live? أكون جات روح مهملة. عاود مازال يكوفي دو هكاك جايه مالا. شحال الساعة؟ 5، 4:45. هكذا نوكل بالك 15 دقيقة، 10 15 دقيقة الوصفة اللي هذاك البيغ. اليوم يقيمني كل ثورة. 2, 2. OK، الحمد لله. اه سيدي ربي. OK، شكرا. غلقا يا خير puisque ولا شوي نديك شمان. كنت جاوك بخير وعلى خير. ثيمليليت نظام ثنمرت مرة في اللون. À la prochaine، bye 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 everyone، bye bye.